السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة غذاؤك علاجك. بعد التمر والماء أو الحليب نبدأ عادة الإفطار بطبق من الشوربة الذي يلين المعدة بعد نهار طويل من الصوم. الشوربة تعوض السوائل التي خسرها الجسم وتحضر الجهاز الهضمي لاستيعاب كامل الوجبة. إن تناول الشوربة بتروٍ يعطي شعورا بالشبع ويجنب عدم الإفراط في الوجبة الأساسية والحلويات، مما يساعد الحفاظ على وزن سليم. بعد تناول الشوربة من المفضل أخذ استراحة للصلاة أو قراءة القرآن أو الذكر. اجعل الشوربة لذيذة ومصدرا غنيا للفيتامينات والمعادن والألياف وغيرها من المغذيات من خلال إضافة كمية وفيرة من الخضار مثل الجزر والسبانخ والبازلاء واللوبيا والكوسة والكرفس والقرع لتعويض الجسم بالمغذيات الأساسية بعد فترة طويلة دون طعام. قال أنس بن مالك رضي الله عنه: إن خياطا دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم لطعام صنعه. قال أنس: فذهبت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فرأيته يتتبع الدباء من حول القصعة. قال: فلم أزل أحب الدباء من يومئذ، والدباء هو القرع. وإليك هذه الشوربة الصحية من الخضروات والشوفان. المكونات: ملعقة كبيرة زيت زيتون، بصلة كبيرة مفرومة، قطعتان كبيرة من الجزر مقطعة إلى شرائح رفيعة، 3 سيقان كرفس مفرومة، كوسة صغيرة مقطعة إلى مكعبات، 3 فصوص ثوم مفرومة، نصف ملعقة صغيرة من الزعتر المجفف، 4 أكواب من الخضار قليل الملح، 4 أكواب من الماء، نصف كوب من الشوفان، ورقة غار، ربع كوب عصير ليمون طازج. طريقة التحضير: سخن زيت الزيتون على نار متوسطة، أضيف البصل والجزر والكرفس والثوم، دعيها لمدة 5 دقائق حتى تصبح الخضروات طرية. أضيف الزعتر والملح والفلفل وحركيها. أضيف مرق الخضار والماء ودعيه حتى يغلي. أضيف الكوسة والشوفان وورق الغار. اخفض النار قليلا واتركيها لمدة 20 دقيقة حتى ينضج الشوفان. اخفض النار لتصبح منخفضة جدا، ثم أضيف عصير الليمون وحرك الشوربة ثم اطفئي تحتها. بالهناء والشفاء لك ولعائلتك. شكرا لمتابعتكم. من فضلكم اشتركوا في قناتي وتابعوني غدا بفيديو جديد. رمضان مبارك للجميع.